إن الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال الله تعالى في موضع آخر: إنما المؤمنون إخوة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمنون كرجل واحد، إن اشتكى عينه اشتكى كله، إن اشتكى رأسه اشتكى كله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم، مرحبا مع كل شروق شمس وغروبها، مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة في الأفق، مرحبا بكل الأوقات يا ضيوفنا، نستقبلكم بكل حب ومودة. أشكر أصحاب الجنة التي هيأت لهذه الفرصة الميمونة حول الموضوع اتحاد المسلم. رئيس الجامعة العربية الشيخ محمد المهمندي الأشرفي، وأساتذتنا الكرام، وإخواني الطلبة الأعزة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المسلمون، يا معشر الحاضرين، والله ناصر دينه وناصر كتابه، لكنه يجب علينا نحن أن ننصره. لنعتبر ذلك الطفل الذي يقتل اعتبر أنه ولد، وتلك الفتاة أختك، وتلك الأم أمك، وذلك الشيخ الكبير هو أبوك. ينبغي أن نحزن لحزنهم، وأن نجد لموجدتهم، وأن نصابر لمصابهم، وأن نكترب لكربتهم. إنما المؤمنون إخوة. هل نحن نقاوها فقط دون أن يكون لأحد أثر على واقعنا، على أموالنا، على أنفسنا، على جهادنا؟ أين الأخوة الإسلامية؟ أين الرفع أهل الدين؟ أين الحرص على نصرة المسلمين؟ أين حق المسلم على المسلم؟ يقول الله يوم القيامة للعبد: يا عبد مرضت فلم تعدني. قال: كيف أعودك وأنت رب العالمين؟ قال: قد مرض عبدي فلان فلم تعده، فلو عدته لوجدت ذلك عندي. فإذا كان الله تعالى يعاتب العبد: لم لم تذر فلانا لما مرض ولم تعده ولم تقف معه، فكيف إذا كان يقتل ويسحل ويغتصب وتغتصب بناته وتؤخذ أمواله ويحال بينه وبين دينه؟ كيف يكون شأنه إذن؟ أين حكام المسلمين؟ أين أسلحتهم؟ أين طائراتهم؟ أين وحدتهم؟ أين غيرتهم؟ أين وقوفهم مع إخوانهم؟ ألم تنظر من نصارى أن ينصروهم؟ أن نترقب في كل يوم قرارا من النعت أو من مجلس إسلام أو غيره؟ أين أسوة الإسلام؟ ماذا سيقول الحكام لربنا إذا سألهم عن امرأة ثكلى وطفل يتيم وفتاة اغتصبت وهي عفيفة؟ ماذا سيقولون لربهم إذا سألهم؟ سيسأل الله أصحاب الأموال: لما لم تدعموا إخوانكم هناك؟ لما لم تدعموا جهادهم؟ لما لم تدعموا بمالكم وجهدكم؟ ومن أراد أن يصل فليستطيع الوصول. والله إني واحد أن الله تعالى سينصره، وكأني أرى بين عيني الآن هذا الفاجر بشار وزمرته، كأني أراهم إما قتلى وإما هاربين وإما مسجونين، فوالله كأني أرى أمام عيني هلاك، وأقسم بالله تعالى إن شاء الله أن ذلك الحاصل. قول ابن تيمية: إذا أراد الله إسقاط حاكم أسقط هيبته من قلوب الأول، وها هو قد سقطت هيبتهم، فلا ينادى إلا بالخنزير والقتل والفاجر والفاسق، والناس ينبذونهم بهذه الألقاب حتى في داخل سوريا. إنني أوجه نداء إلى ألا يتعاون معه على ظلمه، لزوال السماوات والأرض أهون عند الله من قتل امرئ مسلم بغير حق. إنني أنادي الجميع هناك إلى أن ينضموا إلى الجيش السوري الحر، وها هم لله الحمد عقدة وعمدة وذو رتب كبير عسكرية. إنني أنادي كل حر سوريا إلى أن يخرج على هذا النظام الفاجر، وأن لا يعامله، وأن لا يأذن له باستقال أبدا. أيها المسلمون، تذكروا جيدا أن إخوانكم كانوا يتغربون في العراق
والشام والكشمير وفلسطين هربت من الخوف والجوع والفاقة والحاجة وقلة الأموال. أيها المسلمون، تذكروا أن النعم استيقظوا، استعدوا لمقابلة مع الكفار واليهود، وأن يبذلوا ما يستطيعوا في سبيل نصرة إخوانهم في كل موطن هناك. دافع عن أعرافكم، دافع عن أعراضكم، دافع عن أنفسكم، دافع عن أموالكم. لا تكونوا لقمة سهلة تأكل هؤلاء الفترة. ولئن كان هو يستنصر بالفارسيين الخونة الشيعة ويستنصر بحزب الله، فإننا نستنصر بنا جل وعلا، الحي الذي لا يموت، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نسألك أن ترينا عجائب قدرتك، إنا نسألك أن ترينا عجائب قدرتك. اللهم إنا نسألك أن تثأر لبكاء العذارى، اللهم إنا نسألك أن تثأر اليتامى، اللهم إنا نسألك أن تثأر اليتامى، اللهم إنا نسألك أن تغار للحيارى. يا حي يا قيوم يا منان، يا حي يا قيوم يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار يا قوي يا متكبر. سبحانك ما عزمك، سبحانك ما أقدرك، سبحانك ما أجلك وأرفعك، سبحانك ما أعلاك وأعزك. اللهم اشف صدور قوم مؤمنين واذهب غيظ قلوبهم. اللهم مزقهم في البلاد تمزيق الريح الجراد. يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم إنهم قد انتهكوا الأعراض وسلبوا الأموال وضيقوا على الدين. اللهم إنا نستنصرك عليه، فأرنا فيه عجائب قدرتك. اللهم إنا نسألك أن تغار، يا حي يا قيوم نسألك أن تغار، يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا فيه عجائب قدرتك. اللهم اقلب عزه ذلا، اللهم اقلب أنصاره أعداء. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. والسلام.